السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المجموعة الآن نوريكم كيفاش تشغلوا ال beIN Sport بدون دخول لحساب ال beIN Sport مجانا. الطريقة يكون عندك المتصفح Firefox كما تشوفوا Firefox، لازم تكون محمل برنامج هذا Cookies Manager Plus، Cookies Manager Plus. كي اللي ما يكونش عنده يروح الموديل ويدير البحث هنايا، يدير Cookies Manager كيما راكم تشوفوا. بعد ما تحملوه من الموقع هذا تعاودوا تروحوا تجي ال Cookies Manager كيما راكم تشوفوا، بعد نجو ال file نهبط الاخرى كامل ونزيدو الاخرى كامل restore all كيما راكم تشوفوا، ونجو نخيرو البرنامج تاعنا هو هاوليك كيما راكم تشوفوا اللي تلقاوه في الموقع، رابط التحميل اللي تلقاوه هنايا تحميل كيما راكم تشوفوا. بعد ما خيرنا نديرو OK، voilà OK، نديرو fermer. كي كملنا الان نروحو الى Firefox ونغلق البرنامج ونعاود نحل من جديد. كما راكم تشوفوا الان مثلا نكتب الموقع تاع ال beIN Sport، كما راكم تشوفوا beIN، هاو الرابط هذا تلقاوه لتحت كيف كيف. كما راكم تشوفوا قال لك الاشتراك تسجيل الدخول، انا مانيش داخل بالحساب. بحكم الانترنت اللي تكون عنده قوية تمشي له تمتم. واليوم ضيع كرة هدف التقدم في الدقائق الاولى من عمر هذه المباراة. لدينا كره جانبيه لفائدة نابولي. دعنا نكون متفقين بان الفريق الايطالي هو اكثر تحكم في اللعب، هو اكثر تحكم، لانه اذا كليكينا على الرقم 2 راح يقول لك انت لست مشترك، يرجى تسجيل الدخول. وإذا تحب تنتقل إلى القناة رقم 3 تروح في بلاصة 2 للفوق في الرابط وتدير 3 وتدير entrée، ومبروك عليك ال beIN Sport بدون تسجيل في حساب ال beIN Sport، أو يكون عندك جهاز ولا ما عندكش كارطة كيف كيف. من جانب رقم 2. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عادت إلى.